القرآن فلا يتمالك نفسه ولا يملك من أمره شيئا، وربما اعترف بحقيقته وآمن بصدقه. وهنا كان العرب يمنعون أولادهم ونساءهم من الاستماع إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يتلو آيات الله المباركة. أخيرا أدعو الله أن يوفقنا إلى أن نفهم فضائل القرآن الكريم. آمين. تقبل يا رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.